ارقص. اوعى تتكلم عن اخلاق بنتي وتفضل بره بقى. انت طالق؟ مروان مالك يا نه؟ مالك يا حبيبتي؟ في ايه؟ ساعة قاعدة بسح هنا لوحدي وانتي عمالة تفرجيني على التلفزيون برا يا اختي، ولا حتى قادرة تيجي تطيبي خاطري بكلمة. والله ما اعرف ايه اللي حصل في الدنيا. مين ده اللي مزعل ناهد رستم على سن ورمح؟ ناهد رستم؟ ما خلاص كله راح وكله بسببكم. بطلي دوشه واحكي لي في ايه اللي حصل. سبقت الراس. ايه ردوا عليكي؟ انا شوني يا لولا. تحكي يا لولا. انا كنت عارفه، اصلا لما بدعي دعائي بيستجاب لان انا مكشوف عني الحجاب اصلا. طب قومي من قدامي ساعدي يا ليلى. بقولك قومي يا بت. ما تضربيش. انا كنت عارفه ان انت يومي هتفرحوا فيا. انا هاخد بعضي واروح السيده اكنس عليكم المقام واكشف راسي وادعي عليكم يا علم يا مكلكعه. اصبروا عليا بس. طب ممكن تهدي وتفهميني بالراحه هم قلشوكي ليه؟ لا خلاص مش مهم، مش عايزه اتكلم في الموضوع ده تاني. وان كان على الراس فانا خلاص اعتزلت. ايه ده بجد؟ انت اعتزلت الرقص؟ ولا ده كلام ساعة زعل والسلام؟ لا خلاص، من النهارده مفيش هز وسط في البيت ده. بح! طب انا بقى مش مصدقك يا نهد. براحتك. لا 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 اقفلي زفت، مش عايز اسمع حاجه. لا لا سلمش عليا. لا عيني في عينيه. لا لا وعينها في عيني. لا عيني في عينيه. لا لا وعينها في عيني. ينفع كده؟ طيب ينفع كده؟ طب ينفع كده؟ طيب ينفع كده؟ لا تعملي كده ليه يا نفسي يا لول؟ تعملي كده ليه؟ مش قادره امسك نفسي والله. هروح افتح الباب. لا مش قادر امشي. لا لا واصحابي تتاري. وحشتيني. اللي جابك هنا؟ بحبك. يا ليلى ازيك يا فوز؟ الحمد لله. انا عايز اتجوز ليلى. مبروك مبروك يا ولاد.